انا عايز افهم يا ادوار، انت زعلان مني ليه؟ انا مستنيك، انت اتاخرت عليا وانت بديني معاك، اتاخرت عليا ليه؟ كنت هاخد اكسي هناك وامشي، ينفع كده؟ طب ثانيه واحده واحده واحده، علشان انا عايز افهم تمام، علشان خاطر يبقى فيه ايه تلقي. واحده واحده، انت زعلان، انا بعد لك سؤال تاني، انت زعلان مني ليه؟ ما انا جاوبتك ايه ده، تفهمش؟ انا قلت لك عشان سالتك كتير واتاخرت عليا، احترم معارف معايا. يا ادوار، عشان خاطر ادوار هنتكلم بالراحه علشان الناس تفهمنا، تمام؟ عشان الناس تفهمنا، ده في الحياه، ده في المطلق، هنتكلم براحه. يلا واحده واحده بقى، عشان ايه انا استنيك. ايوه واحده واحده بقى، خمسه، انت قلت انا صح، انت أيوة. مالك مستنيك بقالي كتير وانت اتاخرت عليا. بص يا ادوار، انا مش عارف افهمك، بص عايز تزعل ازعل، اقفل افتح البدله وامشي. يلا يلا، زباين تقرف.